الشخير. ناس كتير بيسالني الحقيقه، هو كل ما احنا كلنا يعني كل الشخير بيبقى ليه عمليه يا دكتور هشام؟ كل واحد بيطلع صوته وهو نايم بنعمل له عمليه؟ لا طبعا. انا بقول دايما ان الشخير اللي بيتعمل له عمليه، الشخير بنقسمه شخير عادي جدا اللي ممكن اي واحد فينا بيحصل له مره كل اسبوع اسبوعين، اللي هو يبقى راجع تعبان، راجع من شغله تعبان، مرهق، ما نامش كويس و ينام بالليل يفتح بقه ويطلع صوت مره كل اسبوع اسبوعين بالكتير، اكتر من كده مفيش. ده الحقيقه مش هو ده شغلنا، ومش هو ده الشخير اللي احنا بنتكلم عليه ولا اللي بنعمل له عمليات او بنديله علاج. امال الشخير اللي بنتكلم عليه، الشخير اللي بنتكلم عليه والمشكله اللي هو العيان يوميا او الشخص يوميا فاتح بقه وبيطلع صوت، ده يوميا بس. ممكن يبقى كده بس يعمل له مشكله، لان ده بعد فتره بيخش في الحاله الثانيه اللي هو الشخير الخطير